اعمل نفسك ما شفت شي. ويا ليل ويا العين من بعدك خريت مرتين. ابوي الساعة كم حاليا برأيك؟ مثل امبارح ونص وخمسة. انا بس نسيت موبايلي في الغرفة اللي وراك، عادي تجيب لي اياه؟ يعني ما عندك ايدين تجيبه لوحدك؟ عندي بس ما بعرف افتح الباب. مد ايدك وافتحه. كيف؟ وريني. يا خسارة تربيتي فيك، ما بتعرف تفتح. يا ينعن ابوك. نحن طالعين مشوار، بدك شي؟ طنك. اليوم سهرتكم على المنغولي شخصيا. ولك محمود، محمود رد علي يا محمود، لك فخدنا الولد، لك محمود بترد علي ولا بخليك ترد بطريقتي انا احسن؟ خلص يستر على عرضك اللي فيني مكفيني. يلا تنام يلا تنام، اذبح لك شحاطة حمام. ولك ليش مش لابس طاقية؟ لك الحقوا محمود قبل ما يهرب. لا تخاف، السيارة رح تدعسه، يمكن سيارة صيني. محتاجين طعم ريحته خرا عشان محمود بحب هيك اشياء، واول ما يوصل رح نمسكه. ومنين رح تجيب هيك طعم؟ والله الحق على الحمار اللي سألكن. كل خرا واسكت، الطعم ما بيتكلم. طيب افرضوا متت يعني، اذا عندك 9 ارواح ما بيأثر. ايش هاد يعني؟ ما مشان شي، مشان صحتك يا غالي. لا بشرفك، والله انا جدي يتيم وابوي ايجار وبيتنا ميت، مشان الله. الحمد لله. لك ثواني كنت راح امسكها. قرا عليك وعليها. يا يا لطيف. لحظة، مكتوب في البطاقة مش باللمس، في حاجة اسمها بوج. ماشي. بينج. والله شعرك حلو اليوم، الحمد لله النعمة الوحيدة اللي مغطية على عيوبك. انت طالق. صباح الخير معلم. صباح الخرا في وجهك انت وهو. طلعت مرتي بسببكن، بعدين بشكركن، طلعت مرتي بسببكن. لازم تعوضوني عن اللي حصل انت وهو. بدي مي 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 مي. تدوروا لي على عروس جديدة او تزوجوني بنت عمتكن. في ابن عمي بيزبط معك؟